الرحمن الرحيم. الدرس السادس بمادة الثقافة المالية للصف التاسع، الدفع الإلكتروني. حكينا سابقا عن التجارة الإلكترونية، والتجارة الإلكترونية أيضا تتطلب اللي هي عملية الدفع الإلكتروني. طبعا أنظمة الدفع الإلكتروني هي عبارة عن مجموعة من البرمجيات التي تتيح للمستفيد منها شراء منتج ودفع قيمته إلكترونيا. إذن هي عبارة عن أنظمة بتتيح توفر للمشتري طريقة دفع إلكترونية عند الشراء عن طريق المواقع الإلكترونية، وذلك باقتطاع مبلغ مالي من الحساب البنكي للمشتري. إذن إما باقتطاع مبلغ مالي من حساب المشتري البنكي، أو استخدام بطاقات الدفع المختلفة التي تتعامل معها المؤسسات البنكية وغير البنكية. تقوم منظومة الدفع الإلكتروني على مجموعة من القواعد والقوانين التي تكفل السرية والحماية لإجراءات الشراء وضمان وصول المنتج إلى المشتري، من أجل الحفاظ على حقوق البائعين والمشترين. يجب أن يكون عندنا نظام آمن بالنسبة للمشتري والبائع. الآن تعريف الدفع الإلكتروني هو عبارة عن منظومة متكاملة، يعني مش جهة واحدة، منظومة متكاملة من النظم والبرمجيات التي توفرها المؤسسات المالية والمصرفية بهدف تسهيل إجراءات عملية الدفع الآمنة. وتعمل هذه الأنظمة ضمن مظلة من القواعد والقوانين التي تكفل السرية والحماية لإجراءات الشراء وضمان وصول المنتج إلى المشتري. الآن بطاقات الدفع الإلكترونية هي عبارة عن بطاقة بلاستيكية أغلبكم بيعرف شكلها، اللي هي شبيهة ببطاقة الصراف الآلي، وقد تكون نفسها بطاقة الصراف الآلي. بطاقة بلاستيكية تحوي معلومات رقمية تستخدم في أغراض الشراء، ويوجد منها أنواع عدة. في عندي هون 3 أنواع بدنا ناخذها اليوم، اللي هي البطاقة المدينة، وهي بطاقة مرتبطة بالحساب البنكي للعميل، يمكن للعميل شراء حاجاته من أي مكان ودفع قيمته باستخدام هذه البطاقة عن طريق الآلات الإلكترونية المتوفرة في المحال التجارية، زي المتوفرة بالمولات وبالدكاكين وفي السوبر ماركت وإلى آخره. تخصم قيمة المشتريات من رصيد بطاقة العميل، ولا يسمح بإتمام عملية الشراء إذا قل رصيده الحساب المربوط بالبطاقة عن قيمة الشراء. هذه البطاقة شبيهة ببطاقة الصراف الآلي وقد تكون نفسها. إذن هذه البطاقة تشترط أن يكون العميل حاط بحسابه مصاري. النوع الثاني اللي هي البطاقة الائتمانية. البطاقة الائتمانية هي عبارة عن بطاقة بصدرها البنك للعميل، بيقدر من خلالها العميل يشتري منتجاته وخدماته من الأماكن المختلفة. لا تشترط توفر رصيد للعميل، لأنه البنك بحط لك مصاري، يعني كأنه البنك بدينك مصاري تشتري فيها وتسدها بعدين. وهي تقوم فكرة البطاقة على ما يلي: أولا، إيداع البنك أو المؤسسة المالية مبلغ من المال في الحساب العميل زي عملية الإقراض. يستطيع العميل استخدام هذه البطاقة في شراء مستلزماته. يقوم العميل بالتسديد لاحقا بطريقتين. التسديد الآن بطريقتين: إما بدفع المبلغ المستحق كامل 100%، يعني مثلا اشتروا 1000 دينار، بعد شهر سدد 1000 دينار، الآن 1000 دينار ما عليهن أي فوائد ولا أي أرباح. إذا دفع في الطريقة الثانية هي دفع بصورة جزئية، يعني بده يسدد كل شهر مثلا 5% من القيمة اللي اشترى فيها، أو 10%، أو 15، أو 25، أو 50، وفي إلى آخره. الآن في حالة سدد على صورة أجزاء بترتب عليه إيش؟ فوائد وأرباح. الآن النوع الثالث من البطاقات اللي هو بطاقة تسجيل على الحساب. طبعا بطاقة تسجيل على الحساب تختلف إشي بسيط فقط عن البطاقة الائتمانية. البطاقة الائتمانية لا لها مبلغ محدد ولا مدة محددة، يعني قد مثلا تكون لسنة، لسنتين، لثلاث سنوات. أما بطاقة تسجيل على الحساب لا، هي عبارة عن بطاقة إلها وقت محدد وإلها مبلغ محدد، سقف محدد. يعني مثلا بعطيك البطاقة هاي بقول لك معك سنة بتسددها خلال سنة. الآن قديش المبلغ؟ مثلا 1000 دينار، ما فيك تشتري أكثر من 1000 دينار. أما بطاقة الائتمانية بتقدر تشتري مثلا قد ما بدك. الآن هي بطاقة يصدرها البنك أو المؤسسة المالية العميل، وهي تشبه البطاقة الائتمانية، غير أن المبلغ والمدة هنا إيش؟ محددة. الآن أخيرا ضل عندنا عناصر عملية الشراء، وأغلبكم بيعرفها، اللي هي أولا الزبون، وهو الجهة التي تتولى عملية الدفع الإلكتروني قبل الحصول على المنتج، هو اللي بيدفع عشان يأخذ المنتج. التاجر، هي الجهة اللي بتستلم النقود وبتبيع المنتج. المصدر، وهو المؤسسة المالية غير البنكية التي تعمل على تنشيط الصفقات، يعني هي الجهة الثالثة اللي بتنسق بين البائع والمشتري، 4 التعليمات والقوانين، ويقصد بذلك الإجراءات والقوانين ولوائح التعليمات التي تحدد المسؤوليات وعلاقة الأفراد بالمؤسسات في أثناء عملية الدفع الإلكتروني. هي اللي بتنظم عملية الدفع الإلكتروني حتى ما يصير فيها خلل ويصير فيها مشاكل. 5 أداة الدفع، وهي الوسائل التي يمكن للزبون من تحويل الأموال إلى التجار، وقلنا عنها قبل شوي، مثال عليها اللي هي البطاقات. والآن في عندنا اللي هي تطبيقات الدفع مثل زين كاش، هاي فواتيركم، وهاي التطبيقات المختلفة. وهيك إن شاء الله بنكون انهينا الدرس. يعطيكم ألف عافية.